السؤال الأول عنا ناقص 1 أس 3 ضرب ناقص 2 أس 3 على ناقص 4 جوا أس 3 يساوي قديش؟ هلا ناقص 1 أس 3 يعني ناقص 1، ناقص 2 أس 3 يعني ناقص 8، على ناقص 4 أس 3 يعني ناقص 64. الناقص مع الناقص بتروح، بضل في عندي ناقص، بصير عندي ناقص 8 على 64. يعني بختصر 8 مع 64 بضل عندي ناقص 1 على 8. السؤال الثاني بيقول السؤال إذا كان عنا 2 أس إكس يساوي 3، بالتالي 2 أس 2 إكس زائد 1 يساوي قديش؟ هلا 2 أس 2 إكس زائد 1 هي 2 أس 2 إكس ضرب 2، و2 أس 2 إكس هي 2 أس إكس أس 2 ضرب 2. أنا عندي 2 أس إكس 3، يعني بصير معي 3 أس 2 ضرب 2، يعني 9 ضرب 2 جواب 18. سؤال رقم 3 عنا 4 أس ناقص 1 ناقص 3 أس ناقص 1 أس ناقص 1 زائد 1 على 3 أس ناقص 2 وكلهم أس ناقص 1 يساوي قديش؟ هلا 4 أس ناقص 1 يعني 1 على 4، 3 أس ناقص 1 يعني 1 على 3 أس ناقص 1 زائد هي بتصير 3 أس زائد 2 يعني 9، وهذا كله أس ناقص 1. وحد المقامات هون بصير معي 3 ناقص 4 يعني ناقص 1 على 12 أس ناقص 1 زائد 9 أس ناقص 1. ناقص 1 على 12 أس ناقص 1 يعني ناقص 12 زائد 9 أس ناقص 1 يعني ناقص 3 أس ناقص 1 يعني ناقص 1 على 3. سؤال رقم 4 عندي 0.2 أس 7 على 0.04 أس 4 يساوي قديش؟ هلا 0.2 هي 2 ضرب 10 أس ناقص 1 أس 7، و0.04 الأربعة هي 2 أس 2 ضرب 10 أس ناقص 2 أس 4. بوزع هلا الأس، يعني بصير معي 2 أس 7 ضرب 10 أس ناقص 7 على 2 أس 8 ضرب 10 أس ناقص 8. بتروح 2 أس 7 مع 2 أس 8 بصير عندي 2، وهي بتطلع لفوق فبتصير بيروحوا مع بعض بيصفى فقط فوق 10، يعني جواب 10 على 2 يعني 5. سؤال رقم 5 عندي A يساوي 4 أس X زائد 4 أس X زائد 4 أس X زائد 4 أس X زائد 4 أس X 5 مرات. بده يعني أوجد قيمة A على 5. هلأ ال A هي شو؟ هي 5 ضرب 4 أس X، 5 بطيخات، وهو بده A على 5، يعني بقسم على 5 بتروح ال5 مع ال5 فالجواب 4 أس X. سؤال رقم 6 عندي 2 أس N ضرب 3 أس N على 6 أس N زائد 2. هلا هون كونه الأس نفسه ففيني أقول أنا 2 ضرب 3 أس N على 6 أس N ضرب 6 أس 2. هي صارت 6 أس N بتروح مع 6 أس N، فالجواب بيكون 1 على 6 أس 2 يعني 1 على 36. السؤال رقم 7 عندي A أس ناقص 1 أس 2 تقسيم ناقص A أس ناقص 1 أس ناقص 1 أس ناقص 2 يساوي قديش؟ A أس ناقص 2 بتصير يعني 1 على A مربع، إذا هي A أس ناقص 2 بضرب الأس بالأس يعني 1 على A أس 2 قسمة. هلا هي الناقص ما بتتأثر بهذا الأس، وهذا الأس سالب ناقص 1 فردي، بس هذا الأس زوجي فبتصير زائد. ناقص 1 بناقص 1 ناقص 2 زائد 1 بناقص 2 يعني كمان 1 على A مربع، يعني بصير معي 1 على A مربع تقسيم 1 على 1 على A مربع يعني 1.
سؤال رقم 8. عندي 6 أس n زائد 6 أس n زائد 6 أس n زائد 6 أس n على 3 أس n زائد 3 أس n يساوي قديش؟ 6 أس n زائد 6 أس n زائد 6 أس n زائد 6 أس n يعني هي 4 ضرب 6 أس n، وال6 أس n حاكتبها 3 أس n ضرب 2 أس n، لأنه الستة هي 3 ضرب 2، والأس ال n بيتوزع على 3 وال2. 3 أس n زائد 3 أس n هي 2 ضرب 3 أس n. بتروح 3 أس n مع 3 أس n، بتروح الأربعة مع الاثنين بصفى عندي 2، يعني بضل عندي 2 ضرب 2 أس n، يعني 2 أس n زائد 1. هو أنت بتطلع على الجواب ممكن بده إياه 2 أس n زائد 1، فعلا هو هيك بده، أو بده 2 ضرب n، 2 ضرب 2 أس n. السؤال رقم 9. عندي 4 أس a زائد 3 ناقص 4 أس a زائد 2 زائد 4 أس a زائد 1 ناقص 4 يساوي 102. بده يعني أوجد قيمة ال a. طيب هي شو حساوي؟ حساوي 4 أس a ضرب 4 أس 3 يعني 64 ناقص 4 أس a ضرب 4 أس 2 يعني 16 زائد 4 أس a ضرب 4، والناقص 4 بنقلها للطرف الثاني بتصير 106، يعني 102 زائد 4 يعني 106. هلا شو بعمل؟ اللي بساويه هون عندي أنا 64 4 أس A ناقص 16، إذا 64 ناقص 16 4 أس A بيعطينا 48 زائد 4 بيعطينا 52، يعني بصير معي 52 ضرب 4 أس A يساوي 106. بالتالي 4 أس A تساوي 106 تقسيم 52، فالجواب بيكون، إذا كأنه نحن خربطنا بال 4 أس 3 64، خربطنا شي بالإشارات، ما خربطنا بشي، كله نقلنا صح. معناتها هلا 64 ناقص 16 بيعطينا 48، بجمع لها 4 بيعطينا 52. هلا 106 تقسيم 52 ما بتزبط، بصير معي 4 أس A يساوي 106 تقسيم 52. حسني قلبي اني غلطت مرة تانية. 4 أس A زائد 3 ناقص 4 أس A زائد 2 زائد 4 أس A زائد 1 ناقص 4. هي بالسؤال 4 أس A. مشان هيك نعتذر عن هذا الخطأ. معناتها هي ضلت 102 وهي بتصير 51 لأنه في ناقص 4 أس A آخر شي. إذا هي شو ضلت 102. معناتها بستنتج إنه 4 أس A يساوي 102 تقسيم 51 يعني 2، بس الأربعة هي 2 أس 2 A بتصير يساوي 2. بالمقارنة بستنتج إنه 2 A يساوي الواحد، معناتها ال A يساوي 1 على 2. السؤال رقم 10. عنا 4 أس N يساوي X، 3 أس N يساوي Y، بده يعني أوجد 24 أس 2 N يساوي قديش؟ طيب شو بنعمل؟ 24 بنحللها ل4 ضرب 6 مثلا، والستة هي 2 ضرب 3، والأربعة هي 2 ضرب 2 خليها تمام. أس 2 N يعني بصير معي 2 أس 3 أس 2 N يعني 2 أس 6 N ضرب 3 أس 2 N. هلا من هون نحن عنا الأربعة أس N يساوي X، معناتها 2 أس 2 N يساوي X. هون عندي 2 أس 6 N اللي هي 2 أس 2 N أس 3، وهون عندي هي 3 أس N أس 2. 2 أس 2 X هي 2 أس 2 N هي X، فبصير X أس 3 ضرب 3 أس 2 أس N هي Y، يعني X مكعب ضرب Y مربع.
جواب نهائي. طبعا أنا عم بحل بالتفصيل، يعني بالعادة هيك تمارين بنحلها بسرعة أكتر من هيك. السؤال رقم 11. 3 أس إكس زائد 2 ناقص 4 ضرب 3 أس إكس زائد 1 على 3 أس إكس ناقص 2 زائد 3 أس إكس يساوي قديش؟ فيني روح ال 3 أس إكس مع 3 أس إكس مع 3 أس إكس مع 3 أس إكس مباشرة. شو ضل عندي هون؟ 3 أس إن 3 أس 2 عفوا 3 أس 2 ناقص 4 ضرب 3 أس 1 على 3 أس ناقص 2 زائد 1. بصير معي 9 ناقص 12 يعني ناقص 3 على هي بتصير 1 على 9 زائد 1 بوحد المقامات بصير معي ناقص 3 على 10 على 9 يعني ناقص 27 على 10. بده اياها كفاصلة فهي ناقص 2.7. السؤال رقم 12. عندي 4 ضرب 2 أس 20 ناقص 3 ضرب 2 أس 21 على 8 أس 6 يساوي قديش؟ طيب من البسط لاحظ الأربعة هي 2 أس 2 ضرب 2 أس 20 يعني 2 أس 22 ناقص 3 ضرب 2 أس 21. الثمانية هي 2 أس 6 أس 3 أس 6 يعني بصير 2 أس 18. إذا الثمانية هي 2 أس 3 بضرب 3 ب 6 فبتصير 18. فيني اختصر 2 أس 18 مع 2 أس 18 مع 2 أس 18 فبضل عندي 2 أس 4 ناقص 2 3 ضرب 2 أس 3. قمت 2 أس 18 من كل الأطراف فبصير معي 16 ناقص 3 ضرب 8 24 فالجواب بيكون ناقص 8. 16 ناقص 24 يعني ناقص 8. سؤال رقم 13. عندي 2 أس A يساوي 27 و2 أس B يساوي 3. بده يعني أوجد قيمة A زائد B على B يساوي قديش؟ لاحظ إنه 2 أس A يساوي 3 أس 3 ففيني أقول هلأ أس الاثنين على أس الاثنين يعني A على B يساوي أس الثلاثة على أس الثلاثة يعني 3 على 1 معناتها ال A يساوي 3B. بعوض فبصير معي 3B زائد B يعني 4B على B بتروح ال B مع ال B فالجواب بيكون 4. السؤال رقم 14. عندي 3 أس إكس ناقص 1 زائد 5 ضرب 3 أس إكس زائد 1 زائد 9 ضرب 3 أس إكس ناقص 2. ليش هيك عم بكتب بالمايل أنا؟ يساوي 147. بده يعني أوجد قيمة الإكس. هلا هون حنفرفت شوي هالسؤال. 3 أس إكس ضرب 3 أس ناقص 1 زائد 5 ضرب 3 أس إكس ضرب 3 زائد 9 ضرب 3 أس إكس ضرب 3 أس ناقص 2 يساوي 147. حطلع 3 أس إكس عامل مشترك. 3 أس ناقص 1 يعني 1 على 3. 5 ضرب 3 يعني 15 وهون التسعة بتروح مع 3 أس ناقص 2 لأنه بتصير 1 على 9 فبيضل عندي 1 يساوي 147. بوحد المقامات هي بتصير 16. 3 ضرب 16 48 زائد 1 يعني 49 على 3 يساوي 147. فيني اختصر هي مع هي بصير عندي هون عفوا 3 معناتها 3 أس إكس يساوي 3 ضرب 3 يعني 3 أس 2. بالمقارنة بستنتج إنه الإكس يساوي 2. سؤال رقم 15. عنا A أس 22 زائد A أس 15 زائد A أس 13 على A أس 21
زائد A أس 14 زائد A أس 12 يساوي قديش؟ من البسط بطلع أصغر أس عامل مشترك يلي هو A أس 13، فبيضل عندي A أس 9 زائد A أس 2 زائد A زائد 1 عفوا. ومن المقام بطلع A أس 12 اللي هو أصغر أس عامل مشترك، فبصير عندي كمان A أس 9 زائد A أس 2 زائد 1. هلا هذا القوس بيروح مع هذا القوس، A أس 13 على A أس 12 يعني A. السؤال رقم 16، عندي 44 أس M يساوي 8 أس N ضرب 11 أس M. بده يعني أوجد 2M زائد 3N على M ناقص N يساوي قديش؟ هلا ال 44 هي 4 ضرب 11، يعني بصير معي 4 أس M ضرب 11 أس M يساوي 8 أس N ضرب 11 أس M. بتروح ال 11 أس M مع ال 11 أس M، بصير عندي 2 أس 2 M يساوي 2 أس 3 N، معناتها 2 M يساوي 3 N. هون بقسم على 3 وهون بقسم على 2، فبصير معي M على 3 يساوي N على 2 ويساوي K اللي هو ثابت التناسب. بعوض هلا 2 ضرب M يعني 2 ضرب 3K يعني 6K، 3 ضرب N يعني 3 ضرب 2K يعني 6K كمان، على M اللي هي 3K ناقص N اللي هي 2K، يعني الجواب بيكون 12K على K يعني 12. الجواب النهائي إذا 12. سؤال رقم 17، عندي A أس ناقص 1 على 2 يساوي 1 على 8. بده يعني أوجد A أس 2 على 3 يساوي قديش؟ A ببساطة لاحظ إنه A ناقص 1 على 2 يساوي 2 أس ناقص 3. هلا حأرفع الطرفين للأس 2، أو مبدئيا قبل ما أرفع الطرفين بضرب الأسين بناقص، فبصير معي A أس نص يساوي A أس 3. برفع الطرفين للأس 2، فبصير معي A يساوي A أس 6 2 أس 6 عفوا. إذا بيطلع معي A يساوي 2 أس 6. هو بده A أس 2 على 3، فبرفع الطرفين للأس 2 على 3، يعني بيصير معي 2 أس 6 أس 2 على 3 يعني 2 ضرب 3. تروح 6 مع 3 بيصفى عندي 2، يعني 2 أس 2 يعني 2 أس 4 يعني 16. سؤال رقم 18، عندنا 3 أس 2 إكس ناقص 3 أس 2 A يساوي 16، وعندي 3 أس إكس زائد 3 أس A يساوي 8. بده يعني أوجد قيمة ال A. من الأسئلة الشهيرة جدا. نلاحظ فوق هون عندي 3 أس 2 إكس يعني 3 أس إكس أس 2 ناقص 3 أس 2 A يعني 3 أس A أس 2 يساوي 16. هلا هي عبارة عن مطابقة تربيعية، مربع الأول ناقص مربع الثاني، فهذا بيعطيني الأول ناقص الثاني بالأول زائد الثاني يساوي 16. بس أنا عندي 3 أس إكس زائد 3 أس 3 A زائد 3 أس A هي 8، إذا هي 8، فبستنتج إنه 3 أس إكس ناقص 3 أس A يساوي 16 تقسيم 8 يعني 2. وبنفس الوقت أنا عندي 3 أس إكس زائد 3 أس A يساوي قديش؟ يساوي 8. بطرح هاي المعادلة ناقص هاي لأنه هو بده ال A، فأنا لازم أخفي ال X. بصير معي 2 ضرب 3 أس A، تروح 3 أس X مع 3 أس X وهي بتصير زائد يساوي 8 ناقص 6، 8 ناقص 2 6. تروح هي مع هي بصفى عندي هون 3، معناتها ال A تساوي 1 بالمقارنة. سؤال رقم 19، عندي 2 أس X يساوي 9، 2 أس 2 Y
يساوي 27. بده يعني أوجد x زائد 2y على 2y ناقص 4x يساوي قديش؟ هلا 2 أس x حخليه على حالها، والتسعة هي 3 أس 2. 2 أس 2y حخليها على حالها، وال27 هي 3 أس 3. فشو صار معي؟ أس الاثنين على أس الاثنين يساوي أس الواي على أس الواي. بجيب بس الواي لهون وبجيب الاثنين لهون، فبصير معي x على 4 يساوي y على 3 ويساوي k اللي هو ثابت التناسب. بعوض هلا بدل الاكس 4k بالمطلوب زائد 2y يعني 6k على 2y يعني كمان 6k ناقص 4 ب4 يعني ناقص 16k. يعني بصير معي 10k على ناقص 10k يعني ناقص 1. سؤال رقم 20. عندي 4 أس x زائد 2y يساوي 8. 8 أس x زائد y يساوي 16. بده يعني أوجد قيمة الواي يساوي قديش؟ فينا نحن نساوي شغلة إني أضربهم كلهم ببعض مثلا، ممكن، أو فيني أقول إنه من هون 2 أس 2 x زائد 4 y يساوي 2 أس 3، فبتطلع معي المعادلة الأولى اللي هي 2 x زائد 4 y يساوي 3. إذا الأربعة هي 2 أس 2. هلا المعادلة الثانية هي 2 أس 3 x زائد 3 y يساوي 2 أس 4، فبتطلع معي المعادلة الثانية اللي هي 3 x زائد 3 y يساوي 4. هو بده قيمة y، فشو لازم أعمل أنا؟ لازم أضرب هي ب2 ب3 وأضرب هي ب2، حل معادلتين يعني بصير معي 6x زائد 12y يساوي 9، وهون كمان 6x زائد 6y يساوي 2 ضرب 4 8. بطرح المعادلتين فبيطلع معي 6y يساوي 1، معناتها الواي تساوي 1 على 6. سؤال رقم 21. عندنا 4 أس x يساوي 2 أس x زائد 1. 3 أس xy زائد 3 أس y زائد 2 يساوي 10. بده يعني أوجد قيمة x زائد y يساوي قديش؟ طيب من هون من المعلومة الأولى حيطلع معي 2 أس 2 x يساوي 2 أس x زائد 1، معناتها 2 x يساوي x زائد 1، الأساس نفسه معناتها الأس نفسه معناتها الإكس يساوي 1. إذا طلعت معي الإكس 1. بعوض هلأ هون بالمعلومة الثانية 3 أس واي زائد 3 أس واي ضرب 3 أس 2 يساوي 10، يعني 9 زائد يعني 10 أس 3 واي ضرب 3 أس واي يساوي 10، معناتها 3 أس واي يساوي الواحد، فبستنتج إنه الواي قيمتها 0. هو بده إكس زائد زائد واي، الإكس 1 والواي 0، فالجواب 1. سؤال رقم 22. عندي 6 أس إكس زائد 2 على 4 أس 1 ناقص إكس يساوي 24 أس إكس على 3 أس 2 إكس ناقص 1، وبده يعني أنا أوجد قيمة الإكس. حلو. هلا هي حساوية 6 أس إكس ضرب 6 أس 2، والأربع حساوية 2 أس 2 ضرب 2 أس ناقص 2 إكس، يعني 4 هي 2 أس 2. 24 حساوية 6 أس إكس ضرب 4 أس إكس، وهي حساوية 3 أس 2 إكس ضرب 3 أس ناقص 1. بتروح 6 أس إكس مع 6 أس إكس. حلو. فينا نروح شي؟ خليني أضرب طرفين بالوسطين، خلاص ريح راسي. 6 أس 2 هي 6 ضرب 6 ضرب 3 أس 2 إكس حساوية 3 أس إكس ضرب 3 أس إكس ضرب 3 أس ناقص 1 يساوي 2 أس 2 يعني 4 ضرب 2 أس ناقص 2 إكس
ضرب 2 أس ضرب 4 أس إكس، أو فيني أساويها هي 2 أس 2 إكس. يعني بتروح 2 أس 2 إكس مع 2 أس 2 إكس، بتروح الثلاثة مع الستة بيضل عندي 2، بتروح 2 مع الأربعة وبيضل عندي 2، بتروح الستة مع الاثنين بيضل عندي 3. صار عندي 3 أس إكس يساوي 1 على 3، يعني 3 أس ناقص 1. معناتها في عنا شي خطأ. لا، هي 3 أس 2 إكس. ننتبه، معناتها 2 إكس يساوي ناقص 1، معناتها الإكس يساوي ناقص 1 على 2. حلو، هذا التمرين من الأمثلة النموذجية. سؤال رقم 23. عنا A يساوي 3 على 5 أس M. بده يعني أوجد 0.6 أس 3 M ناقص 1 بدلالة ال A طبعا. هلا 3 على 5 يعني 0.6 أس M 30. هي 3 على 5 هي 0.6. هو بده 0.6 أس 3 M، يعني حقول 0.6 أس M أس 3 ضرب 0.6 أس ناقص 1. وزعت الأس والثلاثة M ساويتها M أس 3. هي 0.6 أس M هي A، فبصير معي A مكعب ضرب 10 على 6. ليش 10 على 6؟ هي 6 على 10 وأس ناقص 1 بصير 10 على 6. بروح 10 على 6 بصير عندي هون 5 وهون 3، فجواب 5A مكعب على 3. سؤال رقم 24. عندي A يساوي 1 زائد 3 أس ناقص X، B يساوي 1 زائد 3 أس X. بده يعني أوجد قيمة ال A تساوي قديش؟ طبعا بعتقد بدلالة ال B بده إياها. حلو، نحن عنا 3 أس X يساوي B ناقص 1. نقلت للطرف الثاني، معناتها 3 أس ناقص X هو المقلوب، يعني 1 على B أس ناقص 1. بقلب بعوض هلا بصير معي A يساوي 1 زائد 3 أس ناقص X اللي هي 1 على B ناقص 1. بوحد المقامات بصير معي B ناقص 1 زائد 1 يعني B على المقام اللي هو B ناقص 1. سؤال رقم 25. عنا الإكس يساوي ناقص 4. بده يعني أوجد 4 أس 2 إكس ناقص 1 ضرب 6 أس 2 إكس ناقص 1 على 24 أس 3 إكس زائد 2 يساوي قديش؟ طيب، فيك تعوض الأربعة، فيك تعوض بدل الإكس ناقص 4، وفيك مثلا تحل حسب الأس. نحن طبعا حنحل حسب الأس. الأربعة أس 2 إكس حساوية 4 أس 2 إكس ضرب 4 أس ناقص 1، وهي حساوية 6 أس 2 إكس ضرب 6 أس ناقص 1. ال24 هي 4 ضرب 6، يعني 4 أس 3 إكس ضرب 4 أس 2 ضرب 6 أس 3 إكس ضرب 6 أس 2. إذا 24 ساويتها 4 ضرب 6. بتروح هي مع هي بيصفى عندي هون 4 أس إكس، بتروح 6 أس 3 إكس بيصفى عندي هون 6 أس إكس. يعني صار بهالمعركة كلها هي شو صار عندي؟ صار عندي 4 أس ناقص 1 ضرب 6 أس ناقص 1 على 4 أس ناقص 4 اللي هي الإكس ضرب 4 أس 2 ضرب 6 أس ناقص 4 ضرب 6 أس 2. حطلعهم كلهم، هي 4 أس ناقص 2 بتصير فوق يعني 4، وهون كمان 6 أس ناقص 1 وهون 6 أس ناقص 2 يعني 6، فالجواب بيكون 4 ضرب 6 يعني 24. سؤال رقم 26. عنا ناقص 1 على 3 أس 3 ضرب ناقص 1 على 3 أس ناقص 1 على ناقص 3 أس 3 ضرب ناقص 3 أس 3. هلا هون ما في قوس، بس يعني بكل الأحوال ما بيأثر لأنه الأس فردي. يساوي قديش هذا الحكي؟ هلا هي بتصير ناقص 1 على 3 أس 3، الناقص بتطلع لبرا،
ومع هالناقص هي بتصير زائد. وكمان بالمقام خلوني نخص من الإشارات، الناقص بالناقص كمان زائد، خلص معناته ما في إشارات. هون بصير 1/3 أس 3 ضرب شو 3 تطلع لفوق لأنه في عندي أس ناقص 1 على 3 ضرب 3 ضرب 3 ضرب 3. يعني بصير عندي 3 أس ناقص 3 زائد ضرب 3 يعني 3 أس ناقص 2 على 3 أس ناقص على 3 أس 6. يعني بيكون جواب 3 أس ناقص 2 ناقص 6 يعني 3 أس ناقص 8. السؤال رقم 27. عندي 4 ضرب 10 أس ناقص 4 على 3.6 ضرب 10 أس ناقص 6 زائد 1.64 ضرب 10 أس ناقص 5 يساوي قديش؟ خلينا كلهم نوحدهم على الأس 5 مثلا. يعني فيني أقول هي 0.4 ضرب 10 أس ناقص 5 أو فيني أساويها 40 عفوا. إذا هي عفوا بعتذر هي 40 ضرب 10 أس ناقص 5 على هي حساويها 36 ضرب 10 أس ناقص 5 وهي حخليها 1.46 ضرب 10 أس ناقص 5. طبعا هو غالبا الجواب بده إياه بدلالة العشرة، هلا بنشوف شو بده الجواب. إذا 36 حساويها هي 0.36 ضرب 10 أس ناقص 5. الفاصلة بتنزاح على اليمين، وقت أنا بطرح من هذا الأس يعني بصير ناقص 5 فبتنزاح الفاصلة على اليمين. فصار عندي 10 أس ناقص 5 بتروح مع 10 أس ناقص 5 مع 10 أس ناقص 5 40 على 0.36 زائد 1.64 يعني 2 فالجواب بيكون 20. السؤال رقم 28. عنا 0.064 أس 2 على 3 زائد 1.25 على 64 أس ناقص 2 على 3 يساوي قديش؟ هلا هي 4 أس 3 ضرب 10 أس ناقص 3 أس 2 على 3 زائد 25 هي 5 أس 3 ضرب 4 أس ناقص 3 لأنه طلعت على البسط ضرب أس ناقص 2 على 3. يعني بصير معي 4 أس 2 ضرب 10 أس 2 ناقص 2 زائد 5 أس ناقص 2 ضرب 4 أس 2. بده الجواب هو بالفاصلة العشرية. هلا هون عندي 16 يعني 0.16 هي 16 على 25. شو ممكن ساوي أنا بهي؟ ال 65 خليها مثل ما هي ناقصها 2 أس ناقص 2 يعني بصير عندي شو؟ إذا مرة تانية هون 3 بتروح مع 3 بيصفى عندي 2 وهون ناقص 2 مظبوط. هون 3 بتروح بيصفى عندي 5 أس ناقص 2 وهون بتصير عندي 4 أس 2 في شي غلطنا فيه. 5 أس 3 بتضل على حالها وهي بتصير 4 أس ناقص 3 3 مع 3 بتصير عندي 5 أس ناقص 2 مظبوط. و4 أس ناقص 3 بتروح مع 3 بصير عندي 4 أس 2. حلو. هلا أنا شو حاعمل؟ حضيف 2 أس ناقص 2 وكمان أطرح يعني هيك حساوي مشان يصير معي 10 أس ناقص 2 هون. فصار عندي 0.16 زائد هي شو 10 أس ناقص 2. تمام. هلا هون الأربعة هي 2 أس 2 أس 2 يعني 2 أس 4 وفي هي بتصير 2 أس 6 2 أس 6 طبعا 32. يعني صار عنا 0.16 زائد 0.32 ف 2 8 و 0. عنا خطأ. خلينا نرجع نعيد السؤال من أول جديد.
سؤال 28. عنا 0.064 أس 2 على 3 زائد 125 على 64 أس ناقص 2 على 3 يساوي قديش؟ هلا لما يكون بالمقام في 3 معناتها أنا لازم أجذر تكعيبي، فهذا فورا بصير 0.4 أس 2. جذر التكعيبي ل 0.64 0.064 هو 0.4. عندي 3 أرقام على يمين الفاصلة بصير رقم 1، وجذر التكعيبي ل 64 هو 4. هلا هون كمان الجذر التكعيبي لاحظوا لا هدول الاثنين بصير معي 5 على 4 أس ناقص 2، يعني بصير معي 0.16 زائد 4 على 5 أس 2، يعني 0.16 زائد 16 على 25. لازم أضرب البسط ب4 والمقام ب4. 16 ضرب 4 64، فبصير معي 0.16 زائد 0.64، فالجواب 0.8. سؤال رقم 29. عنا x أس ناقص m يساوي 2، بالتالي x أس 3 m ناقص 3 أس ناقص 1 يساوي قديش؟ طيب حفوت الناقص لهون، فبصير معي x أس وطلع الثلاثة عامل مشترك، يعني بصير معي ناقص m زائد 1، يعني بصير معي x أس ناقص m زائد 1 أس 3، يعني x أس ناقص m ضرب x أس 3. أنا عندي الإكس أس ناقص m هي 2، فبصير معي 2 ضرب x أس 3 يعني 8x مكعب. السؤال رقم 30 بيقول إذا كان عندي x أس 3 يساوي 2 أس a و x أس 3 على 2 يساوي 8 أس b، بده يعني أوجد قيمة ال a يساوي قديش؟ الإكس أس 3 حخليها 2 أس a مثل ما هي، وهون إكس أس 3 على 2 حخليها مثل ما هي، يساوي 2 أس 3 b. هلا أس الإكس على أس الإكس يساوي أس الاثنين على أس الاثنين، بتروح الثلاثة مع الثلاثة، بتطلع الاثنين لفوق وبتطلع البي لفوق، فبستنتج إنه A ضرب B على 3 يساوي 2، معناتها A ضرب B يساوي 6. هو بده ال A بدلالة ال B. إذا مرة تانية، ليش هون ليش 2 أس 3 B هي مو 3 على B، عفوا 3 B. تمام، فمرة تانية بستنتج إنه ال 6 B يساوي ال A، لأنه الاثنين هي بتطلع لفوق وبضرب فيها 3 b يعني 6 b، وهون يساوي ال A، معناتها الجواب بيكون A يساوي 6 b.